سلام البنات، كراكو لاباس؟ غاية بخير ان شاء الله، كامل تكونوا لاباس، صحتكم تكون بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله راح ندير معاكم تقنته. حنا منا في الغرب نديرو تقنته تاع الفرينة وتاع السميد. انا اليوم راح ندير معاكم ان شاء الله تاع السميد. انا تاع الفرينة ما ندورش فيها بزاف، وولادي تاني ما ياكلوهاليش بزاف، على بها راح ندير تاع السميد تجي ديريكت الشامية، وما يطو راجلي يبغيها، اللي يبغي لي هاد التقنته راح نديرها. عندي السميد، هاد النوعية تاع السميد ما شاء الله حاجة شابه، نبسسو كاع يخرج لي بها روعه. درت هنايا حوالي نص كيلو هكاك، واحد رطل هكاك، وراح دروك نحمصه. عندي السميد متوسط، ما رقيق رقيق ما غليظ غليظ. هذا متوسط، راح نديره نحمره. البنات انا نحمر فيه، نحمروه ومن بعد نولي نفوره. قعدوا معايا الاخر راح تشوفوا كيش تجينا روعه روعه روعه. نعاودوها نحركوها باش ما تنحرقناش. كي تحمروها انا راح نخليها نحمرها، ما الفيديو ما يجيكمش طويل. من بعد ما نحمرها نعاود نولي معاكم. هيا البنات شوفوا كنت حمصتها، صبروا معاه وقعدوا معاه باش ما ينحرق لكمش، الا تقعدوا معاه باش ما ينحرق لكمش السميد. شوفوا مازال داك المقله راها حامية، مازال هي تحمر لي فيها. ها خاطرشها حامية. نشوفوا جالي غاية. دوك راح ندير القدرة تاعي والماء تغلى لي. نجيب القصعه تاعي نديرها فيها. راح ننفخه شوية، ماشي بالماء زهر. عندي الماء زهر، شوية هاك، هو راه حامي تاعنا، راه حامي. حامي شوف المقرص. راح نزيد له شوية. ريحه تاع المازهر، شنو نقول لكم، surtout هاد المازهر الريحة تاعه بزاف شابه. كده بردت نسيي ندير بيدي. فوالا هاكي كوطا تصفر تاع ندير العسل، هاي كوكوط. شوفي دروك ندير في الكركاس، نخليه بلا ما يحمى لي الماء، نديره. Ce soir. كل خطرة ولا زوج على حساب نشوفوه يفورلي. انا ما بغيتش نكثر على حساب شتو، تعرفوا كي تكون العائلة صغيرة ما تكثريش. Des fois الزوج ما ياكلوش des fois. هكا نستنى الماء تاعي يغلي مليح ونعاود نديره يتفور لي ونعاود نولي معاكم. هيا البنات شوفوا راه تفور لي. ريحه الماء زهر راها تطلق، شنقول لكم واحد الريحة والله لا روعه روعه روعه. خليها تفور لي مليح. كي تفور لي نكون انايا درت السمن ولا الدهان تاعي في المقله، نزيد عليهم العسيله ونفلتها ونعاودو نولي معاكم خطوة بخطوة. البنات هي العسيله اللي كنت خدمتها، شوفوا انا ما خليتهاش تحمر لي، خليتهاش تحمر لي مليح. نتوما تبغيو تخليوها تحمر خليوها تحمر، انا خليتها غير هكا ما راحش تسكر لي في الكوكوط. درت فيها les tranches تاع الليم، جات روعه روعه روعه. انا بغيتها بيضة لاخاطش عندي واحد الوصفة تاني راني باغي نديرها، على بها درتها شوية بيضة. نتوما خلوها تحمر، خلوها تتحمر، نقصولها وخلوها تتحمر، راح تحمر لكم. هذه عادة سخونة وشوفوا كي راها دايرة. هذا وين طفيت عليها، كي تبرد راح تزيد تتقالنا غاية شوية هاك، ونعاود نولي مع حباباتي. دوك البنات من بعد ما دارت لي هذيك فورت لي، راح نقلعها ها ونخلوها، ما ندير لها لا ما لا والو. Déjà كنت قلت لكم درت لها المزهر في الاول كما شفتوا. Voilà دوك درت الدهان في المقله تاعي، نروحو من جهة الغاز. درت الدهان زوج مغارف شوية كبار تاع الدهان، نشعل على المقله ونخلي داك الدهان يذوب لي، وراح ندير عليه العسيله، ندير العسيله voilà. درك راح ندير القرفه، انا نبغي النكهة تاع القرفه، وراح نستناو حتى يذوب لنا داك الدهان هذيك العسل. حنايا نديرو تاع الفرينة، حنا نحمصو الفرينة منايا في الغرب. هادي انا شفتها عند نسابنا في غليزان يديروها، ودوك خليتها عندهم وبنه بنه بزاف بنينه عجبتني، وليت نديرها هي في سيدي الميلود. وتاعنا منا من الغرب نحمصو الفرينة كما حمصنا السميد، نحمصو الفرينة. من بعد ما كنحمصو الفرينة نديروها في الزيت، نديرو لها سكر glacé، ونزيدو نطحنو القوقاب واللوز اللي عندك نزيدوه نديروه فيها. ايوا كي قال الواحد وتقدميها شهية طيبة. كاين اللي يدير فيها الشيكولا، كاين اللي كل واحد واش يدير فيها. انا ملي ذقت هذه تعجبني وليت ندير هذه بزاف، عجبتني وليت ندير هذه. من بعد شوفوا، من بعد ما داب لي داك الدهان نقص له، ودوك نبدا ندير السميد تاعي. Voilà. السميد راه شارب ما زهر. كما شفتوا درنا له ما زهر، راح يجي روعه روعه روعه. القرفه، الدهان، شنو نقول لكم، تبغي تطحني الكاوكاو ولا صوالح ديريهم فوسطهم ديريهم. انا نبغيها كما هاك، تعجبني كما هاك. Voilà. راح نزيد هذيك اللي باقية خلاص، نطفي عليها. كلشي طايب، نزيد بنتي راها تعاوني تحرك. ولا سلو، كاين اللي يدير سلو، كاش نهار ان شاء الله ندير معكم سلو. سلو تاني صوالح تطحنيهم، تحمصي شوية فرينه، شوية لوز، شوية كاوكاو، شوية بندق، شوية pistache، هيا وحمص الفول كامل، تحمصيهم وتدقيهم تطحنيهم، تديهم غبرة وديريهم. شوفوا البنات هذه التاي. دوك راح نشوفوها في طبق التقديم، راح نحطها نزينها ونتلاقاو في طبق التقديم. بنات تقنت تاعي من بعد ما كنت زينتها وكملتها، شوفوا كي جاتني، جات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، واحد الريحة شان نقول لكم، ريحه ولا اروع. شوفوا نقدم لكم، شوفوا زينتها بحلوة كما حنا نقولوا الشربه، وشوية قوقاو، وحلوه هذيك تاع الشيكولا. التزيين يبقى اختياري، كاين اللي بيدير لها بالطابع ويدير لها القرفه، كاين اللي يدير لها بحلوه الدراجي، كاين كل واحد وكيف على حساب الامكانيات اللي عندكم نتوما واللي عندكم. شوفوا كي جات ما شاء الله ما شاء الله، جات روعه روعه روعه. مالي غير نقول لكم تبقاو على خير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.